في إحدى الليالي الممطرة من صيف عام 1097 دقت أجراس القصر الملكي في مدينة سيوس لتعلن وصول قلج أرسلان زعيم سلاجقة الروم للقصر الدنشمندي. خطوة كانت غير متوقعة على الإطلاق نظراً للعداء المستحكم بين سلاجقة الروم والدنشمنديين على مدار العقدين الأخيرين من الزمان، ولكن الأوقات الصعبة تتطلب تدبيرات أصعب منها. ففي هذا الوقت كانت القوات الصليبية الهائلة تحاصر مدينة نيقية عاصمة سلاجقة الروم على بعد مئات الأميال، وكانت مسألة سقوطها في أيديهم مجرد وقت فقط. ولذلك وصل الأمير قلج أرسلان إلى مدينة سيوس وتقابل مع حاكم الدنشمنديين في ذلك الوقت. وفي تلك الليلة تصافح الأيادي لوضع خلافاتهما بعيدا ولو مؤقتا، وقرر الاتحاد للتصدي لهذا الغزو الصليبي الرهيب الذي لم يسبق له مثيل. فكانت كل المعطيات تشير أن المواجهة التالية بين المسلمين والصليبيين ستكون هائلة وحاسمة في مصير الهيمنة على آسيا الصغرى. في الحلقة الماضية شاهدنا كيف تحركت الجيوش الصليبية نحو أراضي الإسلام، وكيف اجتمع أمراؤها مع الإمبراطور أليكسيس الأول حاكم البيزنطيين، وكيف اتفقوا جميعا على بدء حملتهم بالاستيلاء على مدينة نيقية عاصمة سلاجقة الروم. ورأينا كيف تعرضت تلك المدينة لحصار عنيف من جميع الجهات في الوقت الذي كان يغيب فيه قلج أرسلان حاكم سلاجقة الروم بجيشه عن المدينة. ونظرا لوصوله متأخرا بعد استحكام الحصار عليها، فقد ترك المدينة لتلقى مصيرها وحدها، وانسحب بجيشه نحو السهول المحيطة بها للتخطيط للخطوة القادمة. فاستغل الإمبراطور البيزنطي ذلك الخبر وقام بالتفاوض مع حامية المدينة على الاستسلام له في مقابل إعطائهم الأمان ووعدهم بحمايتهم من جيش الصليبيين الذي كان يتربص بهم خارج الأسوار. ورغم أن ذلك الأمر قد أغضب أمراء الصليبيين بشدة، حيث شعروا بالخداع لمنعهم من دخول المدينة ومشاركة ثرواتها مع البيزنطيين، إلا أنهم فضلوا الإبقاء على الإمبراطور البيزنطي كحليف لهم، ورضوا بالأموال والعطايا التي أغدق بها عليهم قبل أن يستكملوا رحلتهم نحو أنطاكيا. في أواخر شهر يونيو من عام 1097 استأنف الصليبيون مسيرتهم من مدينة نيقية متخذين الطريق الروماني القديم الذي يمر عبر دورليم وقونية ويصل إلى مدينة طرسوس. ورغم شعورهم بالضيق من خداع الإمبراطور البيزنطي لهم، والذي تسلم مدينة نيقية من المسلمين ومنع دخول الصليبيين فيها، إلا أن نفوسهم كانت تمتلئ بالحماسة بعد نجاحهم في إخضاع عاصمة سلاجقة الروم لجانبهم على أي حال. فقد كان ضم عاصمة سلاجقة الروم نصرا عظيما لهم، ويمحي آثار هزيمة معركة ملاذ قرد الذي تكبد بها الروم خسائر فادحة وعانوا من آثارها حتى تلك اللحظة. وعند وصولهم إلى قرية صغيرة في الطريق تسمى لويكي، قرر قادتهم الاجتماع لوضع خطة الزحف نحو طرسوس. وهناك اتفقوا على تقسيم الجيش إلى قسمين لتسهيل عملية التنقل والتموين فيما بينهم. فتقرر أن يكون القسم الأول من النورمان، وكانوا تحت قيادة بوهيموند وابن أخيه تانكريد، ومعهم روبرت الثاني والقائد البيزنطي تاتيكيوس في المؤخرة. أما القسم الثاني فتألف من الفرنجة، وكانوا تحت قيادة جاتفري وأخيه بولدوين، ومعهم جيش ريموند وهيو في المؤخرة. وتقرر أن يلتقي الطرفان في مدينة دورليم بعد أن يسير بشكل متوازي لمسافة 7 أميال تقريبا، على أن ينطلق القسم الأول مبكرا ويسبق القسم الآخر بيوم كامل. وبالفعل تقدم جيش بوهيموند
عبر السهولة التي كانت تطل على روافد نهر صقارية. وهناك لاحظ بوهيموند أن هناك بعض الجواسيس من السلاجقة التي تلاحقهم دون أن يشتبكوا مع الجيش، فأحس بوجود خطر قريب على جيشه. ولذلك بعد مسيرة 3 أيام كاملة قرر بوهيموند أن يتوقف ويقيم معسكره بالقرب من النهر المطل على أطلال مدينة دورليم، مفضلاً أن ينتظر وصول القسم الثاني من الجيش له. ولكنه لم يكن يدرك أن الخطر كان أقرب مما يتوقع. في فجر اليوم الأول من يوليو الموافق لآخر شهر جمادى الأول عام 490 هجرياً، تفاجأ بوهيموند بهجوم كاسح من الأتراك على معسكره خارج مدينة دورليم. فقد انطلق فرسان سلاجقة الروم نحو معسكر الصليبيين وقاموا بإطلاق وابل هائل من الأسهم نحوهم. فحاول فرسان الصليبيين أن يرتدوا دروعهم والانطلاق نحوهم، ولكن الهجوم المكثف للسلاجقة كان أسرع من قدرتهم على تنظيم الصفوف، فانتشر الذعر بين مشاة الصليبيين وعمت الفوضى في كل مكان، وتساقط الرجال في كل مكان، وكان العدد الأكبر من الضحايا من نصيب المشاة الذين لم يملكوا الدروع اللازمة لحمايتهم. فقرر بوهيموند أن يتصرف سريعاً، وأمر فرسانه أن يتخلوا عن خيولهم ويصطفوا معاً لتكوين خط دفاع عن المعسكر. وتمكن بصعوبة بالغة من جمع المشاة وبقية الجيش في منتصف المعسكر خلال هجوم السلاجقة عليهم. وبالرغم من أن ذلك التصرف قد حمى بالفعل الرجال الغير مسلحين وأعطى بعضاً من التنظيم في صفوف الصليبيين، إلا أنه ترك ساحة القتال بالكامل للسلاجقة، مما أعطاهم حرية المناورة فيها بشكل كامل. اعتمد هجوم السلاجقة على نظام الكر والفر الذي اشتهروا به، فالفرسان كانوا ينطلقون سريعاً ويقوموا بإطلاق عدد هائل من السهام نحو المعسكر، وينسحبوا سريعاً قبل أن يحاول الصليبيون رد الهجوم عليهم. ورغم أن ذلك الهجوم قد سبب ضرراً قليلاً للفرسان المدرعين في الصف الأول، إلا أنه تسبب في خسائر كبيرة لأحصنتهم وللمشاة في الخلف ممن لا يمتلكون الدروع. كما أنهم بذلك الهجوم كانوا يضغطون بشدة على الجيش الصليبي ويجبروه على التراجع ببطء نحو ضفاف النهر خلف المعسكر. ولحسن حظ الصليبيين كانت الأراضي الطينية حول معسكرهم تمنع أحصنة السلاجقة من تطويقهم، إلا أن بدا للجميع أن مسألة الهزيمة كانت مجرد وقت فقط. وهنا يجب أن نتوقف قليلاً ونشير لأعداد الجيشين. فبالنسبة للسلاجقة فقد اختلفت كثيراً المصادر حول أعدادهم، فهناك من قلل من أعدادهم وذكر أنهم كانوا بين 6000 إلى 8000 مقاتل، بينما أشارت عدة مصادر أن أعدادهم وصلت ل150,000 مقاتل، بل وفي بعض المصادر إلى 360,000 مقاتل. ولكن حسب المؤرخين في العصر الحديث فهذه الأعداد مبالغ فيها جداً، وأن العدد التقديري لجيش السلاجقة والدنشمنديين قد وصل بين 25 إلى 30,000 مقاتل، من بينهم حوالي 7,000 فارس. أما بالنسبة للقسم الأول من جيش الصليبيين بقيادة بوهيموند، فقد أشارت المصادر أن القوة التي اشتبكت بالفعل تكونت من 2000 إلى 3000 فارس، وبين 8,000 إلى 12,000 جندي من المشاة، وذلك دون احتساب بقية الجيش الصليبي بالكامل. ولذلك نستطيع أن نرى بالفعل كيف كان جيش بوهيموند في مأزق شديد نتيجة لهذا الهجوم. ومما زاد من سوء الوضع أن السلاجقة كانوا يمدون رماة الأسهم بعدد وافر من السهام بشكل مستمر ودون انقطاع، مما تسبب في مقتل وإصابة حوالي 2000 من جيش بوهيموند. ونتيجة لهذا الضغط المستمر اندفع بعض الفرسان الصليبيين من خط الدفاع مخالفين أوامر بوهيموند
وقرروا الهجوم على فرسان سلاجقة الروم، ولكنه كان تصرفا في غاية التهور، فخيول السلاجقة كانت أسرع وكانوا ينسحبون سريعا قبل أن يصل لهم فرسان الصليبيين مع حفاظهم على إطلاق السهام نحوهم، الأمر الذي تسبب في مقتل العديد من خيولهم وسقوط الفرسان على الأرض. وبالرغم من أن دروعهم قد حمتهم من أغلب السهام خلال تراجعهم نحو المعسكر، إلا أن أحياناً كانت بعض السهام تمرق من المساحات المكشوفة في الدرع وتقتل صاحبها في الحال. وظل الحال على ذلك حتى وقت الظهيرة، ففي هذا الوقت وصل الأمير جودفري من القسم الثاني للجيش ومعه 50 فارس للمكان، وانطلق نحو صفوف السلاجقة في محاولة لاختراق صفوفهم والانضمام لبوهيموند. وتعاقب وصول بقية القسم الثاني من جيش الصليبيين خلال اليوم، والتحموا جميعا مع مؤخرة الأتراك. ونظرا للتفوق العددي للسلاجقة، فقد استطاعوا أن يسقطوا عددا لا بأس به من القوة التي وصلت، الأمر الذي شجعهم على الضغط أكثر على جيش بوهيموند، وقاموا بدفعه بالفعل نحو مياه النهر. وبدا أن نهاية جيش الصليبيين قد حانت، فقد كان يفصلهم بضع خطوات عن السقوط في النهر ليلقوا حتفه سواء بالغرق أو بأسهم السلاجقة. ولكن فقط في هذه اللحظة ارتفعت أصوات التهليل لتعلن وصول الجزء الأكبر من الجيش الثاني للصليبيين بقيادة ريموند، والذي لم يضيع الوقت، فقد اندفع بكل ما يملك من رجال وهجم بعنف شديد على مجنبة الأتراك، مسببا العديد من الخسائر وسط صفوفهم. فانكسر تماسك السلاجقة وبدأوا ينسحبون من ساحة القتال لإعادة التمركز بشكل صحيح، الأمر الذي فتح الطريق لريموند وغودفري مع جيوشهم للوصول إلى معسكر الصليبيين والالتحاق مع بوهيموند أخيراً بعدما كان قاب قوسين أو أدنى من لقاء ربه. بعد وقت قصير اصطف السلاجقة والصليبيين في تنظيم القتال استعداداً للمعركة، فقد تمركز بوهيموند وتانكريد على الجانب الأيسر للجيش، وتمركز ريموند في القلب مع جيشه، بينما وقف غودفري وهيو حاكم فرماندوا على الجانب الأيمن. واندفعوا جميعا نحو السلاجقة وهم يرددون مقولتهم الشهيرة: اليوم ستصبحون أغنياء بعون الرب. فكان القتال عنيفا في ذلك اليوم بمجرد التحام الصفوف، ورغم أن رجال السلاجقة كانوا متعبين، ورغم توافد الأعداد بكثرة عليهم خلال اليوم، إلا أنهم لم يتزحزحوا من أماكنهم، وظل القتال متكافئ بين الطرفين حتى عصر ذلك اليوم. ففي هذا الوقت وصلت القوة الأخيرة من الجيش بقيادة أطهمار المندوب البابوي مع جيش ريموند، وهجموا بقوة على رماة الأسهم السلاجقة في الجانب الأيسر، كما انقضوا على مؤخراتهم بشكل عنيف. فتم تطويق جيش السلاجقة من عدة جهات، وعندما رأوا النيران تتصاعد من خيام معسكرهم والتي أشعلها جيش أطهمار، انتشر الفزع وسط صفوفهم، خاصة أن سهامهم كانت غير فعالة في هذه المسافة الضيقة لقوة دروع الفرسان الصليبيين، فبدأوا جميعا في الانسحاب متخلين عن معسكرهم، وأجبروا كيلج أرسلان في نهاية الأمر على الهروب من أرض القتال. وبذلك انتهت معركة دورليم العنيفة، وكتب الصليبيون انتصارهم في نهاية الأمر. كانت معركة دورليم من أكثر المعارك الحاسمة في الحملة الصليبية الأولى، فقد نجح الصليبيون بالفعل في الاستيلاء على كنز كيلج أرسلان في دورليم، وأصبحوا أغنياء كما قالوا في المعركة، كما أن الطريق قد أصبح ممهدا أمامهم في الأناضول للوصول إلى أنطاكيا دون أي مقاومة تذكر. وقد حقق هذا الانتصار جزءا من المخطط الأصلي للإمبراطور البيزنطي أليكسيس الأول، والذي استدعى الصليبيين على أساسه، فقد نجح في استعادة الأماكن التي ضمها منه سلاجقة الروم في آسيا الصغرى، وأعاد على مدار عامين
حكم البيزنطيين فيها. ورغم أن ابنته قد أرجعت ذلك النجاح إلى حكمة ودبلوماسية أبيها، إلا أن المؤرخين اللاتينيين والذين وثقوا أحداث الحملة الصليبية يرجعون ذلك النجاح إلى خداعه ومكره الشديد وتلاعبه بالصليبيين لصالحه. وقد أشاد المؤرخون بقوة وصلابة سلاجقة الروم في تلك المعركة، خاصة أنهم كانوا قاب قوسين أو أدنى من تحقيق الانتصار على الصليبيين. ونتيجة لشجاعتهم، فقد وصفت إحدى المصادر الغربية ذلك الأمر قائلة: لو كان السلاجقة مسيحيين لكانوا أفضل الأجناس على الأرض. في الحلقة القادمة سأواصل سرد بقايا أحداث الحملة المثيرة للغاية، وسنرى كيف توغل الصليبيين في بقية أراضي الأناضول، وكيف كانت ألاعيب الإمبراطور البيزنطي، وما الأحداث المروعة التي حدثت عندما أصبح الصليبيون على مشارف الشام. لا تنسوا إن أعجبتكم الحلقة أن تدعموها بالإعجاب والنشر مع أصدقائكم لمساعدة القناة على الانتشار. ودمتم بخير دائما. وقبل ما اختم الحلقة خلوني اقول لكم ان عدد كبير بيشتكي من عدم وصول اشعارات اي فيديو جديد بعمله ليهم، وعشان نتفادى الموضوع ده بستأذنكم ان انتم تعيدوا تفعيل الجرس من جديد وتختاروا وصول كل الاشعارات الجديدة ليكم عشان يجيلكم خبر باي فيديو جديد بعمله. وطبعا لو انت مشاهد جديد وعجبتك الحلقة فمرحبا بيك في القناة، وبطلب منك انك تشترك في القناة وتشارك الفيديو مع كل اللي بتحبهم عشان تساعد القناة تكبر وتنتشر انتشار كبير. وطبعا هستنى رأيكم في التعليقات عشان تقولوا لي رأيكم ايه في فيديو النهاردة، واشوفكم الحلقة الجاية على خير ان شاء الله.